صباح الخير عليكم مشاهدينا الكرام مشاهدين قناة البابلية. فقرة جديدة من فقرات التغذية، ويانا اليوم دكتورة دانة راح تخبرنا عن موضوع كلش مهم. دكتورة دانة صباح الخير. صباح الخير عليك. الحمد لله تمام كويسة. دكتورة اليوم شنو موضوعنا راح يكون عن التغذية؟ اليوم بدنا نحكي عن تأثير العامل النفسي وتأثيره على الوزن، إن كان بزيادة الوزن أو حتى بنقصانه. يعني عامل نفسي له دور كلش مهم زيادة الوزن أو نقصانه. للأسف يعني احنا طبعا هذا بنعتبره مرات عامل كويس إنه بنستفيد منه، ومرات ثانية كمان بنعتبره إنه لا إشي بيساعدنا ما بيساعدنا كثير على إن كان زيادة الوزن أو نقصانها. فبعض الاشخاص بيكون عندهم العامل النفسي عم بيسوء حاله الاكل اللي عندهم، بيكون عندهم توتر مثلا عالي او بالشغل عم بيعانوا من مشاكل كثيره، فبيأثر على قابليتهم على الاكل، فبالتالي بيصير الوزن عم بينقص مش عم بيزيد. يعني اذا كان يعني حزين وضع النفسي انه عنده مشكله او هاي يسبب بنقصان الوزن؟ نعم، في بعض الاشخاص بتاثروا باي ضغوطات نفسيه، حتى مرات بعامل الفرح، يعني في ناس ممكن يكونوا عندهم مثلا في صبيه عروس عم تجهز لعرسها، بتكون مبسوطه بس بنفس الوقت هي مضطربه نفسيا، فهذا بياثر على قابليتها للاكل، فبتبطل تقدر تاكل مزبوط. فالعامل النفسي بهاي الحاله بيكون عم بيؤدي لنقصان الوزن ومش زيادته. زين دكتورة، عندكم نسب عن هذا الموضوع، زيادة الوزن أو نقصان الوزن بسبب الحالة النفسية؟ طبعا ما بتقدر تعطي نسب معينة، يعني نسب متقاربة نقدر نقول. هلا هو كعامل نفسي تأثيره على الوزن بشكل عام إن كان زيادة أو نقصان فهو تأثيره كثير كبير. أنا برأيي من خبرتي مع الأشخاص اللي بيجوا لعنا على العيادة أو بناخذ منهم معلومات، بتخيل إنه بيأثر بنسبة 50%، لأنه حالة الشخص من يوم ليوم، حتى لما بيكون بيتابع نظام غذائي ومتحمس عليه، بس تمرق عليه بعض الحالات النفسية أو المشاكل أو الاضطرابات، الزعل أو حتى الإحباط من النظام نفسه، بتأثر عليه خلال الفترة، يا إما بتحمسه بيصير مثلا يتبع النظام أكثر، أو ممكن يحبط بأسبوع من الأسابيع، فبتلاقي يأثر عليه عكسي، فبصير يرجع ياكل مثلا مرة ثانية، فبهاي الحالة هون عم بيؤدي إنه يزيد الوزن كمان. يعني اليوم خبير التغذية لازم يكون هو خبير تغذية وهو دكتور نفسي بنفسه. بالضبط، احنا عشان هيك حتى دائما لما بندرب اخصائيين تغذية على كيف يستقبلوا المرضى، من لهم عامل النفسي جدا مهم بالنسبة للاشخاص، واحنا مش مجرد انه طبعا آلات بس نحكي لهم ايش الشغلات اللي لازم ياكلوها ويمتنعوا عنها، او انه ايش اللي يسووه كأجهزة، لا طبعا احنا بنحاول حتى نساعدهم بحل مشاكلهم عشان يقدروا يتناولوا الأغذية اللي عم نعطيهم اياها بنفس شكلها بنفس كمياتها كمان. زين دكتورة، تقولين عامل النفسي، مثلا شخص اليوم ما ياكل كميات كبيرة من الطعام بس يصير عنده زيادة بالوزن، فأنت من تحكين بحالة العامل النفسي إلى دور كلش مهم. صح. شنو العلاج بهيك الحالة اللي هي حالات مرضية؟ طبعا هلا احنا هون يعني ما في شيء اسمه ما بياكل وبزيد وزنه، طبعا هاي يعني مقولة دائما غلط أنا أسمعها من الناس هواية، وفعلا أنا أشوفهم واحنا بنسمعها من الناس كثير. بالواقع أشوفهم ما ياكلون بس وزنه إذا أكل شيء بسيط يزيد وزنه، بس أنا أقول شو قليل الحركة ما يمارس الرياضة ولا هاي. هلا مش بالضرورة يكون قدامك عم بياكل، يعني في كثير من الاشخاص بيحكوا انه هن ما بياكلوا، وفعليا لما نيجي ناخذ مثلا ريكورد بايش هن مثلا اكل خلال ايام سابقة، بنكتشف انه كميات الاكل كثير منيحة، بس هن مش معتبرينها اكل. يعني ممكن مثلا يقول لك كنت معصب شوي اكلت قطعة شوكولاتة، بعدين رجعت حليت بقطعة كيك وما تغديت ولا شيء. هلا هو معتبر انه هو ما اكل، بس هو فعليا كسعرات حرارية هي كثيرة. هلا على النقيض الثاني في بعض الاشخاص ما بياكلوا فعلا كميات عاليه، فالجسم لما ما يكون عنده كميه معينه من السعرات الحراريه خلال اليوم يحرقها، بصير الجسم يخزن اي شيء عم بياكله ولو كان كميات بسيطه. فهذا كمان بده علاج، لما نصير نعطيه الاكل بكميات معينه ونزيدها بشكل تدريجي بحيث انه ياكل صح. بصير اقول لهم حتى وقتها بصير انا ساحره، بصير انه عم نعملكم زي السحر، عم نعطيكم اكل زياده ومع هيك وزنكم عم بيقل. بالضبط. زين دكتور، هل هي اغلب الحالات تجيكم للعياده وللمختبر تكون حالات نفسيه، او هي سببها انه اكل، عدم التزام بالاكل، عدم ممارسه الرياضه؟ حلو السؤال. هو عباره عن شيء مرتبط بنفسه، يعني ممكن مرات العامل النفسي مأثر على الوزن فبيجوا ليعالجوا الوزن، في مرات لا بيكون العكس تماما، يكون الوزن عالي وادى لحاله نفسيه سيئه. هلا كاخصائي تغذيه المفروض انه يحاول يقيم الحاله اكثر، واذا حس انه في مشكله كبيره عند الشخص او اضطراب نفسي كبير كثير اخصائي التغذيه ما بيقدر يحله، بده يضطر يحول لطبيب نفسي او مرشد اجتماعي او نفسي او صحي ليساعده بهاي الحاله. اتفاق الاثنين مع بعض، ان كان اخصائي التغذيه مع المرشد النفسي او المعالج النفسي، حيساعد الحاله كثير. طبعا هذا يعني كله مشروط بانه المريض هو نفسه يكون مستعد. بالضبط. ممكن يكون
بس محتاج ل زي بس نصح ارشاد. عشان هيك احنا بنقول كمان احنا لازم نكون طويلين بال يعني بس عشان نسمع منهم بالضبط. لازم نكون يعني احنا مش مجرد انه مقابله 5 دقائق وخلص تنتهي، لا ممكن مرات تضطر تكون مقابله مع المريض نص ساعه نسمع مشكلته الفعليه، ممكن نساعده بحلها، وحتى بالاكل ممكن نساعده بحلها. اخصائي التغذيه كمان ممكن يعطي مثلا انواع عصائر او انواع فيتامينات تساعد شوي على انه الشخص يهدى شوي، تهدى اعصابه وينام بشكل افضل. ممكن طبعا. وفي انواع حتى مكملات غذائيه بتنباع بالسوق بتساعد اكثر على انه الواحد يصير ريلاكس شوي. زين دكتوره بهيك حاله انا ما اعرف شنو نصيحه تقدموها انتم اللي يواجهون حالات شوف انا دائما بقول النصيحه اذا الشخص ما قادر يساعد حاله وصل لمرحله انه يا اما عم بياكل كثير زي ما بيقولوا بيتفشش بالاكل لما يكون معصب، او انه ما عم بياكل وشايف حاله انه عم بيزيد وزنه، خليه يراجع حدا مختص ان كان اخصائي تغذيه او معالج نفسي يساعده بهذا الموضوع، احسن من ما هو يصير مثلا ياخذ شغلات موجوده على الانترنت او يقرا مجلات او ياخذ من اصحابه اللي حواليه انظمه غذائيه ما تكون متوازنه، بتزيد المشكله كثير اكثر من هيك. فاذا حس الشخص بهاي الاضطرابات يسال حدا يساعده. دكتورة دانة احنا نشكرك على هاي المعلومات القيمة اللي قدمتي لنا اليوم. يعني لازم الانسان فينا لا يزعل كلش صح ولا ينبسط، لازم يكون ايش طبيعي. بالعكس احنا بنقول اكيد ان شاء الله بنتمنى الكل يكونوا مبسوطين، بس بنفس الوقت انه يحاول دائما الشخص بالزعل او بالفرح يراعي اكله شوي، يفكر فيه يعطيه حقه، او انه اذا ما قدر يعمل هيك لايام معينه لازم انه يحاول يعوض هذا الشيء بالايام اللي بعدها. دكتورة كانت معلوماتك قيمة جدا بهاي الفقرة، فقرة التغذية، وإن شاء الله نشوفك بالحلقات الجاية. إن شاء الله أكيد. إن شاء الله يكونون مشاهدينا الكرام استمتعوا بهاي الفقرة واستفادوا منها، وأكيد بس مو مهم إنه يستفادون بس إنه يلتزمون بهذا الشيء. يطبقوها طبعا أكيد. وأي شخص عنده حالة نفسية وعنده عدم التزام بالأكل لازم يستشير أخصائي تغذية بهذا الموضوع وما يتردد، لأن اليوم أخصائي التغذية عامل كلش مهم بحياة كل إنسان. صح مضبوط. بالختام نشكركم مشاهدينا الكرام ونرجع للاستوديو.